السلام عليكم. صفحة 70، جغرافيا. نكمل الأقاليم. سابعا، أقليم حشائش الاستبس. هاي الاستبس تكون قصيرة قصيرة، وين موجودة؟ في المناطق الداخلية المعتدلة، لكن هاي الاستبس المساحة حولوها إلى زراعة القمح. زين. 8، إقليم الغابات الموسمية، وين موجودة؟ وين تقع؟ جنوب شرق آسيا. شلون مناخها؟ السنة كلها الحرارة مرتفعة، حرارة مرتفعة طول العام، وأمطارها صيفية غزيرة. هذا يجيكم تعليل، مثلا علل ليش الأمطار صيفية وهمتين غزيرة؟ يعني ماكو أمطار غزيرة بالصيف، بس ليش هاي غزيرة بالصيف بإقليم الغابات الموسمية؟ شو السبب؟ لأنها لهبوب رياح موسمية صيفية جاية من المحيط الهندي والهادي. المحيط الهندي والهادي هو مي، فالرياح راح تهب على هاي المحيطين، فراح تؤدي إلى أمطار صيفية غزيرة. نعم. وأشجارها كلش يعني مال أثاث البيت، في صناعة أثاث البيت، لأن خشبها صاج درجة أولى، يعني مثل إيش؟ مثل الصندل والخيزران، مثل أشجار الصندل والخيزران. نعم. عندي بعد 9 والأخيرة، إقليم الغابات الاستوائية. هاي وين موجودة؟ بالجزيرة، مثل اندونيسيا والفلبين وماليزيا. 3 جزر هي اندونيسيا والفلبين وماليزيا. زين، شلون مناخها؟ مناخها حار وممطر طول العام، طول السنة، مثل ايش؟ الانبوس والمطاط. الانبوس هذا نوعية جيدة للخشب. الأقاليم هن 9. المعلمة ما راح تعطيكم هيك يعني هواية عليكم، مش راح تسوي المعلمة، احتمال تعطيكم 5 أقاليم انتم تختاروها، أو احتمال هي تختار كم إقليم لكم تعالوا اشرحوا لي إياها. نعم. سؤال: ما هي أهم أنهار قارة آسيا؟ أنهار قارة آسيا المصبات مالها وين الصب؟ عندي 4 أنهار. النهر الأول وين يصب؟ بالخليج العربي، مثل شط العرب. شط العرب موجود بالخليج العربي، فشط العرب وين يصب؟ يصب بنهر دجلة والفرات. نعم. 2، أنهار تصب بالمحيط الهندي، مثل السند والكنج. 3، أنهار تصب بالمحيط الهادي، مثل هوانجهو ويانجستي، هاي موجودة بالمحيط الهادي. نعم. عندي رابعا، الأنهار التي تصب بالمحيط المنجمد الشمالي، مثل أوب وينسي ولينا. هسه راح نحكي السكان قارة آسيا. أنا سويت لكم إياها نقاط وسويت لكم إياها فراغات حتى تطلع سهلة عليكم. سكان قارة آسيا، أو أولا فراغ تعد قارة فراغ أكبر عدد سكان العالم بالقارات. من هي أكبر عدد سكان؟ هي آسيا. 2، بلغ تعداد سكان قارة آسيا لسنة 2001. 2001 صار عندنا تعدادين، أول واحد 6167 والثاني 2720 مليار نسمة. يعني شقد يعادل؟ يعادل 44% من سكان العالم كليته. بعد عندنا فراغات أو نقاط عن السكان. هسه أين يتركز سكان قارة آسيا؟ يتركز سكان قارة آسيا يعني وين موجودين أكثر شيء؟ في جنوب شرق. جنوب شرق، منو أكو بجنوب الشرقي؟ عندنا الصين والهند، اندونيسيا وباكستان، هذول أكثر أعداد سكان. الصين 1.3 مليار نسمة. 5 عدد سكان الهند 1.3% مليار نسمة. 6 اندونيسيا 206.1 مليون نسمة. عندنا باكستان 145 مليون نسمة. هذني الأربع سكان، عدد السكان المناطق موجودات بجنوب شرق قارة آسيا. إذا راح يجيكم سؤال يقول لك قل لي السكان من هم اللي يتركزون جنوب شرق آسيا، تقول هذني والأعداد أعداد النسمان. وشكرا.